السلام عليكم خوتي خواتاتي. كنظن كلشي سمع بالوفاة ديال الشيخة تسونامي. صراحة الله وفاتها كتألم كل مغربي واي شخص سمع القصة ديالها، فحسبي الله ونعم الوكيل في اي واحد كيآذي خوه المسلم اللي ما داير ليه والو. هذه حياته فانية، ما دايما لا ليا ولا ليك ولا لتا شي واحد. لو كان دايما كنت دامت الاقوام اللي قبل منا. فالابنه ديالها حزات في نفسي واحد البكاء هستيري، واحد الصرخة، واحد الكلمات اللي كانت كتقول في تشييع الجنازة ديال الام ديالها، راه لا حول ولا قوة الا بالله. نخليكم تسمعوا المقطع. ما نقدر نقول الا الله يصبرها والله يرحم الام ديالها والله يثبتها عند السؤال. هادشي ما كان. دنيا باطمه بكل حزن حتى هي كتنعي الوفاة ديال الشيخة إيمان تسونامي، فنشرت واحد story اللي كتبات فيه حسبي الله ونعم الوكيل في كل واحد ما كيرحمش خوه المسلم في الارض، في كل واحد كيحفر لخوه المسلم، في كل واحد كيبيع اللي وراه واللي قدامه غير باش يأذي واحد اخر. الناس ولات قاطعه يدها من رحمه الله، ما بقاوش يخافوا الله، ما بقاتش بنادم كيدير الله بين عينيه. تغيطوا في الارض ونسيتوا ان عند الله تلتقي الخصوم. الله يرحمك ايمان، بلاصتك في الجنة. فاش غادي نقول لكم اخوتي، انا لله وانا اليه راجعون. اللي دخل وشاف هذا الفيديو يترحم عليها. السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.